صباح الخير عليكم خوت، جيسبر كو فوز الي بيان. نهار جديد، فلوق جديد. اليوم ان شاء الله غنمشيو نطلعوا لا تور مونبارناس. بغيت نوريكم لا في بانوراميك اللي على باري كامله. لا تور مونبارناس كتعتبر من احسن لي في ديال باري كامل. دونك خليكم معنا غنشوفوا هادشي كاملين. سي بارتي. خوت نبغيو يجيو ليها لا تور مونبارناس. جات في مونبارناس كاين بزاف ديال المترويات، كاين دي تران اللي كيجيو من لا بونليو اي بور فينير كاين دي بوس. دونك جايه في الكانزيام ارونديسمون، كتجيو كتدخلوا. هذه هي الدخله، هذه هي لا تور. Bonjour. Bonjour. Je vais prendre un billet. Bien sûr. Ça coûte combien? 18 € par personne. Ouvert jusqu'à 10h30 en bas. Donc la fermeture est à 11h en haut. 11h de Ouais, 23h. soir. Ok, ça marche, cool. Merci. Au revoir. جو سي با واش الصوت غيكون مزيان ولا لا. جيسبر نهبطوا لتحت ونهضروا. يلا سي بارتي. المهم الخوت هنايا في ليطاج 56 ملي كتدخل كتلقى بيان سور كوفير. كاينه واحد القهيوه تما، كاين واحد البلاصه فين كتشري لي سوفونير وداكشي. بيان ايفيدامون ما تشريوش من هنايا لانه ساكوت 10 فوا بلو شير كو برا. دابا تشوفوا ملي كتهبط بون هنا في مونبارناس ما كاينينش بزاف، مي سورتو في لي زوتر ليو توريستيك لا تور ايفيل ودوك الحوايج الاخرين كتلقى دوك الافارقه اللي عندهم بزاف ديال لي تور ايفيل كيبيعوهم وداكشي. فرانشمون اثمنه مناسبين. لو بيغ سي كو سي لا ميم ماتيير. ان فيت ملي كتشري هذيك لا تور ايفيل صغيره هنايا كتشريها باغ اكزومبل بواحد 5 اورو، هو كيبيع لك 10 ب 5 اورو. فا كومبروندر سي لا ميم شوز. دونك من الاحسن سيروا عند هذوك الافارقه. بون دي فوا كيلعبوا هما والبوليس القط والفار. مره مدابزين، مره كيجريو عليهم. واحد المره دايز لقيتهم كيهضروا كيضحكوا بيناتهم. دونك كل مره وشنو هنايا كيما قلت لكم في هاد لاصال هادي دايرين لهم كراسه فين تجلس باش تشوف باغي، تشوف كاع داكشي. ان فيت هنا بيان سور بامكانك تجي، ما كاينش اون اور بريسيز. اجي مع العشرة خرج حتى ل 11 الليل، حتى واحد ما يجي يقول لك لا خرج بحالك ولا غير هو. سي فغي ا مومون دوني غادي تعيا، غادي تمل وغادي تمشي. خوت هاد لا تور مونبارناس صايبات في لي زاني 70، مي اقترحوها على لي باريزيان ولا ميري دو باري. كانوا تيقولوا بانها غتكون اكبر ناطحه سحاب في اوروبا كامله، وبقات بوندون 20 طون جو بونس. دونك بوندون 20 طون كانت هي اكبر وحده في اوروبا كامله. دونك ملي صايبوها حتى واحد ما عجباتو كاع لي باريزيان. لحد الان لي باريزيان الا قلتي لهم شنو هي اخيب حاجه كاينه في باري، لو فري باريزيان غادي يقول لك لا تور مونبارناس. من ناحيه الشكل ديالها، من ناحيه اللون ديالها، ابارامون الناس اللي خدامين، حيت بيان سور حنا دابا هنا في هذا ليطاج هذا كامل و بلو ريغاردي باري بانوراميك، اون في بانوراميك على باري كامله. حنا اوني دي فيزيتور، مي باغ كونطخ هذوك لي زيتاج من
من 55 لتحت كلهم سو سون دي بيرو. كاين والله اعلم الا كاين 2 و 3 ريستورون مي تو لو ريست سو سون دي بيرو. اليوم سي 1 فيفري. كنت تنقول لكم بزاف ديال البشر ساعه فينالمون ما كاينش بزاف د الناس جو سي با بوركوا. انا مجيت حتى ل5 باغ 17 عاد دخلت باش زعما باش نشوفوا شويه في الضوء وفي الليل. الناس اللي بغاو يجيو من الصباح يقدروا يجيو كتحل مع 10 كتسد مع 23 جو كونساي سي دو فينير قبل ساعه من ما تحت الماء ولا نص ساعه قبل ما تحت الماء باش تشوفوا باري في الضوء وتشوفوها في الليل باش اون فيت باش تستمتعوا وتشوفوا داك لا فيو ديال النهار ولا فيو ديال الليل. هو سي فري الليل راه سي راه كتشوف باري. دابا هنايا كتبان لكم هي باري صغيره بحال هكا ما راه هي راه ايمونس. في الليل عاد كيبان لكم اكزاكتومون باري فين واصله ملي كتشوفوا الضوء وكتشوفوا المسائل. احسن حاجه اللي تقدروا ديروها هو انه من نجيو لهاد البلاصه هذه وبايزون تجلسوا كما قلت لكم اجيو في العشيه باش انكم تستمتعوا في النهار وفي الليل. دونك ا مومون دوني ملي كتجيبوا الدوره كامله وكتقراو على طور وكتشوفوها كيفاش تصنعوا داكشي كتجيو كتهزوا كرسي وكتجلسوا وكتبقاو تفرجوا في باغي وتشوفوا الطوموبيلات غاديين وداكشي حتى عينيك كيرتاح وحتى الدماغ ديالك كيرتاح. دونك سورتو الناس اللي كيجيو اون فاكونس انه يبدلوا الجو يبدلوا الجمال الخدمه ويبدلوا شحال من حاجه ملي كيجيو لهاد اللعبه ملي كيجيو لهاد لاطور هادي وكيطلعوا اش كاين هاد لاطور. راه كاين بزاف ديال البلايص ميم في المغرب كاينين ملي كتمشي للصحراء وكتبقى تشوف في الجبال ديال في لي دوني وكتبقى فريمون الدماغ ديالك كيرتاح. ولا سي لا ميم شوز و اون فوا غادي تشعل غتبان ان فيت elle va briller automatiquement. حيت هنا في باري لا تور ايفل depuis je sais pas combien d'années franchement تحت الماء une fois كتشعل tous les heures pendant 10 minutes كتبقى تبري بوحديتها. هاد الناس كاملين كيعينوا هاد الشعل. دونك احنا جالسين وغادي نشوفوا هادشي كامل. شو نطلعوا للفوق نعاودو نشوفوا لافي في الليل. غيكون شويه د البرد مي سي با غاف حنا مكبطين. دونك خوت واي سي با لا حاب لي سدوها نو سي با هي كتبقى محلوله حتى ل 11 23. دونك انا طلعت للفوق كاين شويه د البرد مي حنا مكبطين تخافوش. الناس اللي غيجيو في البرد يجيو مكبطين. واه شوفوا الخوت شوف خونا جاي من هذيك البلاد يا ربي السلام. كي نشوفوا الجهه الاخرى ديال باغي من غير جهه لا تور ايفل نوريكم ان بو بري باري سكو سا دان. القهوه اللي قلت لكم هي هذه. الناس جالسين كيتقهووا مع راساتهم. هو داك لي سوفونير اللي قلت لكم. دابا هادو شحال دايرين الثمن؟ هذيك لا طويفه اللي قلت لكم شوفوا شحال دايرين 4.50 الوحده. هادشي عند هذاك خونا اللي كاين حدا لي طور ايفل وداكشي غتلقاوها بأنه 3 ولا 4 ولا 5 سا ديبون تا نيغوسياسيون ديالك. هانتوما شوفوا اكزاكتومون هاد لي طور ايفل هادو. شتو هادو طور ايفل هادو كاين عند هذوك خوتنا. هانتوما شحال دايره شوف 5.50 كاين عند هذوك خوتنا
1 اورو كتاخذ 3 ولا 4. بون الخوت بالنسبه للماكله سا غير بغير انكم تجيو تاكلوا هنايا لانه سا كوت سوبر شير. ساندويتش داير لا سالاد داير 11 اورو، ساندويتش داير 7 اورو انسي سويت. ساندويتش بوحدو تو بارد اون بليس. جيبوا الماكله ديالكم ساندويتش ولا المهم شي حاجه داكشي نتوما اللي بغيتو. دو فاسون جو بونس با كو غتجلسوا اكثر من ساعتين ولا 3 سوايع. فريمون الماكسيموم ديال الماكسيموم هي 3 سوايع. اجيو في العشيه وبيد ما يضلام الحال وداكشي باش تشوفوا باري بالليل. ابخي كتمشيو بحالكم سامبلومون او بيغ كتشري قهوه 5 اورو القهوه. مي بون ابخي سا ديبون الناس. بوغ لي سوفونير سا ريان باش تشريو منها اوسي حيت سا كوت تري تري شير. كيما قلت لكم هذاك خوتنا اللي كاينين دوك لي على سوفي تسمى لي فوندور على سوفي عنده الميكا ديالو كيبان داكشي موان شير. او لا كتمشي دوك لي كيوسك اللي كاينين لتحت وكتلقاها 2 اورو 3 اورو كاع ماكسيموم. دونك اوليو باش تشريها من هنا ب 5 اورو 50. فوالا الخوت جيسبيغ يكون هذا الفيديو عجبكم. مازال جديد ابونيفو بارطاجيو ماكسيموم. تحياتي.